هذه ماشي شخصية، هذه واحد الظاهرة ولا غير غريبة يا جماعة والله، موجهة كاع. شوفوا يا جماعة، هذه ما هي طالعه ما هي لا لا، فيها الهابطين. بصح واش تقول؟ شكون اللي هابط؟ شكون اللي؟ الذيابه هما اللي هابطين. الذيابه، كي نقول لكم انا الذيابه، الذيابه هذو ما عندهمش احساس. الذيب ما عندوش احساس، يدخل للغنم، يدخل يضرب من يخرج من هنا، ما يحس، ياكل رطال تاع اللحم، بصح يخسر 10 نعجات و10 خرفان من الرقبة، يعضهم ويرميه. ياه، كاين واحد المقطع نوريكم، والله ما تامنوا يا تقولوا تشكوا، لو كان جا فوتو تقولوا فوتوشوب. الحمد لله اللي موش فيديو شوب، موش فيديو شوب، فيديو حقيقي من ولاية في الجزائر داخلية، وتشوفوا دوك بعينيكم. كيت هذو مساكن ابناء الجزائر، ذراري، اطفال، ولادنا رايحين للمدرسة. شوفوا النقل المدرسي عند الذيابه. اطلق لي النقل المدرسي عند الذيابه، اطلق. شوف شوف، ها شوفوا يا ناس، شوف شوفوا يا ذيابه، شوف منين تروحوا من ربي، منين يا ذيابه. شوف ايه، من الجراوه تاع البلدية للتربية للولاية ورطلع حتى البن قبريط. شوف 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 يا اخي، ماهوش فيديو شوف حسين. ها خلاص، يحبوا حتى نقولوا لهم واش من ولاية واش من بلاصة. يا déjà ديروا لجنة تحقيق سيدي، علاه نخدموا عليكم حنا واحد او تعموها ونزيدوا نخدموا عليكم واحد. ايه روح تحقق على روحك. ها شوف شوفوا ايها الشعب الجزائري، شوفوا الموالاة والسلطة. ويا شوف شوف. ايه شوف شوف مساكن، شوف شوف شوفوا يا عباد الله، شوف. امان. يا ولادكم يقراوا في الكسندر دوما ويقراوا في الخارج يا ذيابه، تخلصوا عليهم الدراهم. شوف ولاد الشعب مسكين يتعوسوا يثيق فيكم. شوف شوف احمد حسين، عاود لي الفيديو، عاود عاود باش الناس قاعد تشوف. عابس عاود باش الناس تشوف واش الذيابه واش راهم يديروا. خدمة الذيابه، ولادكم يقراوا في الخارج، يقراوا في لوكسمبورغ ويقراوا في السوربون، جامعة السوربون وهارفارد، يقراوا في امريكا وكوبنهاجن. ولاد الشعب مسكين. شوف ما كان لها نقول، خاطر كي نتخلط استنى نشوف من بعد الفيوزه، كي نتخلط نولي صح نتخلط. شوف ولاد الشعب، شوف ولاد الشعب مساكن وراء النقل المدرسي. يا ذيابه، يا لميار، يا الجراء تاع الذيابه، ها ما تخافوش من ربي. وين باش تقابلوا ربي غدوه باه كي يوقفوا لكم هذه الملائكة مساكن، كون يتقلب بهم الكاميو ساكن. ها اطلق لهم الفيديو حسين، اطلق. شوف ايها الشعب الجزائري، شوفوا الذيابه واش راهم يديروا، شوفوا ولادنا كيفاه، شوفوا شوفوا مساكن 40 وقيل ولا 35 الطفل دايرينه في كاميو. شوف شوف مساكن، شوف يا دل، شوف. يقول لك النووي ما تهدرش، ولا تزعف النووي ولا تكسر الفيوزه. ها شوف مساكن براءة، ما طلقت والو، لا البراءة لا الشيوخة لا الموتى لا الجبانات لا الجوامع لا العمرة لا الحج، والو. ذيابة ذيابة، الله يهديكم ولا الله يديكم، إلا ما هداكمش ربي الله يديكم علينا. كرهنا منكم، تخافوش ربي. حبس حسين، حبس حبس، تخافوش ربي. ها وراهي بن قبريط تحوس على المناهج، الجيل الثاني من المناهج. للاساتذه راهم دايرين لك اضراب، جايين يمشوا متعاقدين من المطاعم تاع المدارس، قسموهم داوهم المدراء. فكرتيني النظار، راهم عيطوا لي جماعة تاع النظار تاع الثانويات، راهم يبكوا مساكن، قال لك حقوقنا رانا مهضومين. ما واش يرحم، واش الناس كاع ظالمينكم؟ هذو النظار، هذو الاساتذة المتعاقدين تاع الادماج تاع الاخر تاع، وتزيدوا ثاني البراءة الذراريه. ما تحشموش، عيب عليكم والله غير عيب. انا نخمم في حاجة، كيفاه غدوه توقفوا تقابلوا ربي يا عباد الله؟ ها ما عندكمش الاحساس، زعما عندكم القلوب لداخل قلب هكذا يدير دب دب دب، كاين منه؟ زعما عندكم الكبده؟ ها ما شكيتش والله غير راني خطرات نشك. اللي عنده القلب والكبده يتحرك حاجة كيما هذه. يسمى متطفره غير فينا احنا برك. ولادنا اللي راهم يموتوا، اللي راهم ولادنا يتربوا في الهم وفي الميزيريا، ولادكم يتربوا في العز، وكي يكبروا ندخلوهم في الجيش وفي الدرك وفي الحدود يعسوا عليكم، وتزيدوا ما تحشموش تهضروا يا ذيابه، وتزيدوا تهضروا ما تحشموش. الله يهديكم. هابطين كاع الذيابه، هابطين كاع الذيابه، هابطين هابطين حتى اليوم الدين، وهابطين في الدنيا وغدوه عند ربي. على واش راكم ديروا؟ اطلق عليا حسين، اطلق. انا واحد او تعموها وزيدوا نخدموا عليكم واحد. روح تحقق على روحك. ها شوف شوفوا ايها الشعب الجزائري، شوفوا الموالاة والسلطة. ويا شوف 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 مساكن، شوف شوف شوفوا يا عباد الله، شوف. يا اولادكم يقراوا في الكسندر دوما ويقراوا في الخارج يا ذيابه، خلصوا عليهم الدراهم. شوف ولاد الشعب مسكين يتحوسوا يثيق فيكم. شوف شوف احمد حسين، عاود لي الفيديو، عاود عاود باش الناس قاعد تشوف. عابس عاود باش الناس تشوف واش الذيابه واش راهم يديروا. خدمة الذيابه، ولادكم يقراوا في الخارج، يقراوا في لوكسمبورغ ويقراوا في سوربون، جامعة سوربون وهارفارد، يقراوا في امريكا. يقولوا فوتوشوب. الحمد لله اللي موش فيديو شوب، موش فيديو شوب، فيديو حقيقي من ولاية في الجزائر داخلية، وتشوفوا دوك بعينيكم. كيت هذو مساكن ابناء الجزائر، ذراري اطفال ولادنا رايحين للمدرسة. شوفوا النقل المدرسي عند الذيابه. اطلق لي النقل المدرسي عند الذيابه، اطلق. شوف شوف ها، شوفوا يا ناس، شوف شوفوا يا ذيابه، شوف منين تروحوا من ربي، منين يا ذيابه. شوف ايه من الجراوه تاع البلدية للتربية للولاية ورطلع حتى البنقبريط. شوف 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 يا اخي ماهوش فيديو شوف حسين. ها خلاص يحبوا حتى نقولوا لهم واش من ولاية واش من بلاصة. يا déjà ديروا لجنة تحقيق سيدي، علاه نخدموا عليكم. وكوبنهاجن ولاد الشعب مسكين. شوف ما كان لها نقول، خاطر كي نتخلط استنى نشوف من بعد الفيوزه، كي نتخلط نولي صح نتخلط. شوف ولاد الشعب، شوف ولاد الشعب مساكن وراء النقل المدرسي يا ذيابه، يا لميار، يا الجراء تاع الذيابه. ها ما تخافوش من ربي، وين باش تقابلوا ربي غدوه باه كي يوقفوا لكم هذه الملائكة مساكن، كون يتقلب بهم الكاميو ساكن. ها اطلق لهم الفيديو حسين، اطلق. شوف ايها الشعب الجزائري، شوفوا الذيابه واش راهم يديروا، شوفوا ولادنا كيفاه، شوفوا شوفوا مساكن 40 وقيل ولا 35 الطفل دايرينه في كاميو. شوف شوف مساكن، شوف يا دل، شوف. يقول لك النووي ما تهدرش، ولا تزعف النووي ولا تكسر الفيوزه. ها شوف مساكن براءة، ما طلقت والو، لا البراءة لا الشيوخة لا الموتى لا الجبانات لا الجوامع لا العمرة لا الحج، والو. ذيابة ذيابة، الله يهديكم ولا الله يديكم. إلا ما هداكمش ربي الله يديكم علينا، كرهنا منكم. تخافوش ربي. حبس حسين، حبس حبس، تخافوش ربي. ها وراهي بن قبريط تحوس على المناهج، الجيل الثاني من المناهج. للاساتذه راهم دايرين لك اضراب، جاي يمشوا متعاقدين من المطاعم تاع المدارس، قسموهم داوهم المدراء. فكرتيني النظار راهم عيطوا لي جماعة تاع النظار تاع الثانويات، راهم يبكوا مساكن، قال لك حقوقنا رانا مهضومين. الطوب هذه ماشي شخصية، هذه واحد الظاهرة ولا غير غريبة يا جماعة، والله موجهة كاع. شوفوا يا جماعة، هذه ما هي طالعه، ما هي لا فيها الهابطين. بصح واش تقول؟ لا شكون اللي هابط؟ شكون اللي هابط؟ الذيابه هما اللي هابطين. الذيابه. كي نقول لكم انا الذيابه، الذيابه هذو ما عندهمش احساس. الذيب ما عندوش احساس، يدخل للغنم، يدخل يضرب من يخرج من هي، ما يحس، ياكل رطال تاع اللحم، بصح يخسر 10 نعجات و10 خرفان من الرقبه، يعضهم ويرميه. يا كاين واحد المقطع نوريكم، والله ما تامنوا، يا تقولوا تشكوا لو كان جا فوتو.